السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا بعض الاسئلة اللي كيتحطوا نهار الامتحان. بحال هذا السؤال هذا كيقول: ابتداء من هذه العلامة يمكن لي نسوق بسرعة ب 20 30 60 كم في الساعة. ملي كتشوف العلامة بالزرق كتسمى الاجبار، يعني كتجبرك تمشي بكثر من 30 كم في الساعة، ما تهبطش على 30. ملي يعطيوك هذه العلامة ديال نهاية السرعة الدنيا الاجبارية اللي كتكون فيها شرطه حمراء، يعني ديك الساعة نقدر نمشي بقل من 30، يعني نمشي ب 20 وب 30 وب 40 وب 50 و 60. علاش تنقولوا حتى 60؟ حيت المدينة السرعة ديالها محدودة في 60، يمكنش تمشي ب 70. ملي تشوفوا هاد العلامة فيها شرطه حمراء سير بقل. شفتي العلامة ما فيها شرطه حمراء، فيها غير الزرق بحال هكا، خصك تمشي ب 30 الفوق. عندنا واحد السؤال واحد اخر: ابتداء من هذه العلامة يمكن لي نسوق بسرعة ب 30 ب 40 وب 60. هنا الجواب الصحيح هو 30 و 40. علاش؟ لان قال لك يمكن لي. ملي كيقول يمكن لي غدير حتى قل من 40، غتقول لي مثلا 20 30 و 40، ما تفوتش 40. وكون قال في السؤال مثلا ابتداء من هذه العلامة السرعة محدودة، غتقول لي 40، لان قال لك محدودة. الا سمعتي محدودة يعني غدير ال maximum، غدير 40. ملي كيقول مثلا يمكن لي غتقول لي 30 و 40. السؤال واحد اخر: من بعد العلامة يمكن لي نسوق بسرعة 90 100 120. هنا غادي في الطريق السيار، هنا قال لك من بعد العلامة يمكن لي نسوق، هنا غتقول لي مثلا 90 حيت هي اللي عندنا في الاختيارات. ولكن وكون كان شي اختيارات قل من 90 تقدر مثلا تقول لي مثلا 70 80 90. وكون قال هنا في هذا السؤال من بعد العلامة السرعة محدودة، غنقول ليه 90 كيلومتر في الساعة، حيت هنا السرعة محدودة في 90. جاو السؤال ديال نهاية الاجبار، هنا كيقول بعد هاد العلامة يمكن لي نسوق. اشنو الجواب الصحيح هنايا؟ هنا غتقول لي 20 و 30 و 60 و 100. علاش قلنا 100؟ لان حنا غاديين في الطريق الوطنية. الطريق الوطنية كيكون خط متقطع على اليمين ومتقطع على اليسار، هذه باش كنعرفوا بلي حنا غاديين في الطريق الوطنية. الجواب الصحيح هو 20 30 60 100.